ياسين ما تزيدوش تدخلوه في سوقكم. ولا راهم يعايروا ياسين ولا راهم يهضروا على ياسين، شوفوا تعايروه، تهضروا عليه، باش انا واش راكم درتو له اسم، تصمتوه لي زعما باش تصمتوه لي، ولا زعما هو باش يصمت، ولا زعما تدخلوا من تخرجوا من هذه، دخلوها مليح في بالكم. هذاك الانسان الوحيد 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 في التيك توك وخارج التيك توك اللي ماهوش راح يصمط لي كاع من حياتي، وهذاك الانسان الوحيد اللي ما تدورونيش كاع عليه. راني نهضر على ياسين زرفه، الانسان الوحيد اللي ما تقدروش كاع تدوروني عليه، وما تقدروش كاع تعمروني عليه، وما تقدروش كاع تصمتوه لي، ما تقدروش. المخيره فيكم ما تدورليش راسي، المخير فيكم ما يدورليش راسي عليه، دخلوها مليح في بالكم. هذاك شوفوا تعايروا تندبوا تهطهطوا تحرشوا بعضاكم، ديروا les groupes، تروحوا تبعثوا له les messages، تروحوا ديروا واش حبيتوا. الانسان الوحيد اللي ما تتبدلش صورته في داخلي، الصورة تاعو هذيك ما تتبدلش هنا في مخي، دخلوها مليح في بالكم. لو انه انا ما شافتش عيني وما سمعتش وذني، مادام انا ما شافتش عيني وما سمعتش وذني بلي انسان ما اذانيش وما لحقنيش وما لحقش اذاني، وقف معايا في الحلوة والمرة، ما عندكم ما تقضوا، ما عندكم ما راح تقضوا، دخلوها مليح في بالكم. هذه اللي نقولها لكم. انا ياسين ما تبدلوا، ما شوفوا تعايروه، ديروا واش حبيتوا انتم. ال problème قد انتم ما تعرفوش واحد الكود اللي انا نمشي به، امنوا بالله، اقسم لكم بالله العلي العظيم، قد ما تعايروا بنادم يحلى في قلبي. شتو قد ما تنشوفوا les commentaires هكذا زعما تروحوا تعايروا بنادم، قد ما ذاك الانسان انا يحلى في قلبي. انا مدايره هك، بالك كون جا ما على بالكمش بيه، بالك نقول problème قد ما راكم تعايروا فيه يحلى في قلبي، قد ما تروحوا تسبوه انا يحلى عندي ذا الانسان. والله واحد ما داخل في راسي حرشني على بنادم. ياسين ما حرشني، ما قال لي bloquer فلان ولا ديري فلان ولا بالك، واحد ما هو داخل في حياتي ولا حرشني. انا اللي راني ن décider صوالحي لوحدي، انا صاحبة قراراتي، انا صاحبة رأيي. انا كي نجبد بنادم نلوحو لهيه، كي نخلي بنادم عندي نخليها عندي، فهمتوا؟ هذه هي. نيشان ياسين العز، جيش الفعوش عايروني.